سيارة الحج. حنا اليوم ان شاء الله انا واحد الصديق غادي لحد السوالم نبيعو واحد الحوايج، هو عرض عليا باش نمشي معاه. عندي شوية مع البيع والشراء، عمرنا ما خدنا التجربة هذه مباشرة انك تبيع مع شي واحد directement، ولكن غنشوفوا التجربة ان شاء الله واش غادا تكون. عندنا الحوايج ديال العيالات، السبرديلات ديال الدريات وشي حاجة moderne، يعني غادي نحاول نبيعهم في السوالم. كما شفتوا في الفيديو راه حنا شارجينا داك الشيء وهزينا العلاقات وهزينا كلشي وشدينا الطريق، غادي خارجين لحد السوالم. وحاجه اخرى، حتى حد السوالم راه سوق كبير وكتكون فيه القيشه بزاف. راه حتى هو غادي نوريكم حتى هو شي pièce ديال الطاليان. ايوا حنا دابا في السوق الاخوان، بعد ما كملنا الصيف خليت الدري صاحبي تما كاين، وغنجي نشوف صحاب برا واش كاين عندهم شي حاجة ولا لا. شحال اخويا هاد الكريسيات هذا؟ هذا هنا اخو هاد الصغار 100. اخر ثمن 140 درهم، خلصتك 70. هذاك شحال؟ بارك عليك. وهادو بارك عليك 70 درهم، زيد 5. كيف ما سمعتوا الاخوان، هنا راه قال لي الثمن الاخر هو 120 درهم. انا كنت باغي هذاك الكرسي الا مشيت للبحر ولا شي حاجة الجلسة فيه كتكون زوينة صراحة. دزت ثاني هنايا باغي نشوف، لقيت واحد ال chargeur ديال الايفون كان صراحة كان خصني، ولكن بان لي ما خدامش صافي، وانا صافي مشيت لبلاصه اخرى باش نشوف السلعة اخرى. هي الصراحة مني كملت الدورة ما لقيناش شي سلعه اللي ديال الطاليان نيت اللي داخله، داكشي مخلط، داكشي في صحاب الطاليان فهمتيني، مخلطين داكشي بالسلعه ديال هنا والسلعه ديال برا، والسلعه ديال برا راه كتكون باينة على السلعة ديال هنايا. هاد الكره ديال الاخوان واقيلا بان لي ديال الريكبي، هي صراحة pièce مزيانة، ولكن فينا هو ال terrain ديال الريكبي هنايا في المغرب اللي غادي يلعبوا به هادي؟ ايوا هذا هو اللي كاين الاخوان. هي صراحة السوالم ما كنتش نتوقع بانه زعما راه كنت نتوقع ان غادي تكون فيه سلعة احسن من هاد السلعة هادي. هاد السلعة هادي فهمتيني تتلقاها غير في فهمتيني غير في les villages، غير في السلعة ديال الطاليان ديال اللي كيجيو للفيلاجات بحال السوق عندنا السوق الاسبوعي ولاد عبو. الصراحة ما عجب. هذا كيساوم وكيمشي، كاينش اللي كيشري لحد الساعة، باقي ما بان حتى pièce صراحة. وواحد القضية، حنا أول مرة كنجربو السوق، ولكن باش تبيع الحوايج ديال العيالات في واحد السوانم كيبان ليا affaire لحد الساعة، كيبان ليا affaire ما خداماش. علاش؟ حيت عندهم واحد البال كبير قدو قدا شنو هو، يعني pièce بحال هادشي ديال تركيا ما غاديش يعني ما غاديش نشريو، غادي نمشيو نشريو من البال. العيالات اكثر كيمشيو للبال. المهم كيف ما سمعتوا الاخوان، هنايا من بعد راه ما نقدرش نكمل الفيديو حتى الاخر، وما نقدرش نصور، كانوا جاو شي عيالات وبعنا ليهم، تقريبا بعنا غير شي 3 البياسات، بعنا غير شي واحد السبرديله وجوج بيجامات من هذوك ولا كساوي من هذوك اللي معلقينهم اللور، وشي تقاشر، ودوك الزيوفه اللي ديال تركيا تما كان ما تباع منهم حتى شي واحد، حيتاش كنا دايرين لهم 20 درهم حتى واحد، و 20 درهم ثمن قليل فين. وكيف ما قلت لكم، الحوايج ديال العائلات صعاب يتمشاو في. المهم الاخوان، كانت هذه هي التجربة ديالنا لاول مرة في السوق، وكيبان لي التجربة صراحة ما كناش متوقعين بحال هكا، ولا كنا متوقعين ان الحوايج يتباعوا اكثر. المهم ما تنساوش الاخوان partage، ما تنساوش j'aime.